وبعدين بعد بقى ما قلينا البتنجان والفلفل بتاعنا، نبدأ بقى ايه ان احنا نحط عليه بقى الخلطة الحلوة ديت، علشان بقى ايه يفتح نفسك كده. جنب بقى شوية بامية، شوية بسلة، حتى لو عندك مكرونة بقوطة بيبقى طعمه جنب الأكل تحفة. بعد ما خلصت حطيت عليه تاني معلقة كبيرة من الخل. عايزة أقولك الخل هو سر نجاح البتنجان المخلل. بسم الله ما شاء الله، طلع شكله في منتهى الجمال. طبعا بقى علشان ايه نطري بقى قلوبهم شوية، عملنا ايه، ضربت عصير جوافة، بضربها زي ما هي وبعد كده بصفيها. يعني ما بشيلش منها البذر، لا، بحطها مع معلقة من العسل الأبيض مع السكر بتاعك العادي. تعصري عليها نص ليمونة علشان يفضل لونها زي ما هو، ما تسودش. وبس كده وبس كده، وكل سنة وانتم طيبين.